السلام عليكم، مرحبا بكم سي مينا كوزينه سويسي ديكو. صحة فطوركم، صحة رمضانكم. اليوم جيتكم افيك دي كراب سالي. دونك سي اون ايدي ان شاء الله تعجبكم، يجوا بزاف بنان. دونك هنا درتهم او بولي اي او شامبينيون. دونك نسحقوا 3 كار تاع لا بواط تاع شامبينيون. دونك نشفها، نغسلهم بيان سور، نشفها شويه في المقله، ونزيد لها متي مورسو تاع زبده وشويه فلفل كحل، ونخليها تقلى شويه، نخليهم يتقلاو شويه، ونزيدو حبه كبيره تاع بصل غابي. دونك فوالا زدت فلفل كحل هنايا، نقليو شويه شامبينيون، نزيدو الحبه تاعنا تاع البصل، حبه كبيره نقطعتها تري تري فين، تقدروا ترحوها ولا حبيتو. نسحق تاني صدر تاع الدجاج اشي، دونك رحيتو. كي يدبال البصل هذاك نزيدو الدجاج، ناسيزوني ونديرو ملح، ونزيدو شويه فلفل الكحل. كي يطيب كامل الدجاج هذاك ويبدا ينشف، نزيدولو مورسو تاع فخوماج فوندو. درت فخوماج شيف، ندخلو كامل الفخوماج في لو بولي تاعنا، ونزيدو شويه معدنوس ونطفو عليه، نخلوه يبرد شويه ما بين ما نديرو لا باط كريب. دونك هنا سي دي كريب يجو اون فورم ان بو سبيسيال، شويه جديده. دونك فوالا نسحقو ان دومي لتر، نصف لتر تاع الحليب، 250 غرام تاع فرينه، 3 حبات بيض. انا لي كريب سالي نحب ناسيزونيهم، درت شويه جوز الطيب، سا دون ان تري تري بون غو. شويه فلفل كحل، شويه ثوم يابس، وزيت مغرف تاع زيت زيتون. دونك هنا الزيت تقدروا ما ديروش كامل، ولا ديروا شويه زبده. فوالا نزيد اون بانسي تاع الخميره، ونخلط كلش بالبغا ميكسور ولا باليد بالفوي ولا حبيتو. دونك هنا بور ايفيتي لي غرومو راني خلطت كلش على فوا. دونك هنا نخلطو كلش ونخلو لا باتا كريب تاعنا تريح 5 مينوت ولا 10 مينوت، ونبداو نطيبو فيهم. دونك سي امبورطون لا فارس تكون واجده، باسكو او ميم طون طيبو لي كريب هادوما نفرسيوهم. هنا عندي فخوماج غابي وعندي شويه موتزاريل، اللي ما عندوش ما كان. دونك هنا نديرو لا مواتي برك. لا كريبيير تاعي هذه كبيره، عمرت هنا هاد لو توب هذا اون سيليكون اللي يديروا به لا ديكوراسيون تاع شوكولا. عمرته بلا باتا كريب. دونك هنا نص نديروه معمر، ونص نديرو دي زيغزاغ هكذايا. دونك شوفوا تبعوا لي زيتاب. اني درت لكم فيلميت لكم 3 كريب هكذا تفهموا بيان لو برينسيپ. يجوا فريمون هايلين، كروستيونت من برا و تري موالوز لداخل. دونك هنا هاد لي كريب هادوما يشدوا شويه اليد. دونك جو كونساي ديروهم بكري، ديروهم صباح ولا حبيتو، وحطوهم كيما درت انا. دونك انا هنا فيغ 15 كانوا واجدين، 3 تاع العشيه كانوا واجدين. حطيتهم في بلاطو، كي قرب المغرب شعلت عليهم لو فوق، سخنوا وداوين بتيت كولوراسيون، وحطيتهم في لو بلا. دونك شوفوا كيفاش نديرو. نحطوا لا فارس تاعنا، نزيدوا شويه فرomage، واللي ما عندوش سي با لا بينا اي بو سون باسي، سا سوفي. هذاك يكفي هذاك اللي درناه من الداخل، سوفي لارجومون. دونك نروليوهم هكذا. شوفوا كيفاش يجي فريمون شباب.
لا بروشين فوا ان شاء الله ندير لكم لي ميم كريب سالي افيك لا فارس تاع لا فيوند هاشي، ومن الفوق يديروا لهم صوص طوماط. هاد لا روسيت تاع لا كوزين تاع مون بير الله يرحمها والله يرحمه. تعيط لها الماكله تاع حمروش على ليبوك. حمروش اللي تي بروميي مينيستر، وتقول لك هاد الماكله تحطوها لحمروش وما تحشموش بها. دونك دوبوي نعيطوا لها لو بلا تاع حمروش. فوالا. هادوك تانيت يجو فريمون بزاف بنان. نورمالمون راني حاطتهم في انستغرام. فوالا شوفوا. هاد لا كونتيتي تخرج لكم اكزاكتومون 12 حبه 12، ولا فارس تقعد شويه. دونك هنا دهنت لو بلاطو تاعي، درت له بابي كويسون، دهنته بشويه زبده، رشيته بشويه فلفل، اللي يحب الحار يدير فلفل حار. يجو هايلين. حطيت لي كراب تاوعي، دهنتهم شويه ليجيرمون من الفوق، وزدت رشيتهم بشويه فلفل، وحطيتهم دو كوتي. كي يجي وقت قريب يأذن شعلوا عليهم 5 مينوت يكونوا واجدين. دونك هنا راح نوجد الخبز بان بيت تركي، يعطولو خبز رمضان. دونك نسحقوا كيس تاع حليب، كيس تاع ما، نزيدو مغرف تاع السكر، مغرف تاع خميره، نسحقوا حبه تاع بيض، شويه ملح، 4 كاس تاع زيت، و5 كيسان ونص تاع فرينه. دونك الكاس هذا الكاس اللي يرفد 200 مليلتر تاع الحليب. دونك هاد لا روسيت هذه تاع البان بيد سي لا روسيت لا بلو سامبل. كاين بزاف لي روسيت، كاين اللي تندار بلا كريم فريش، كاين اللي تندار بلياغورت ناتور، كاين اللي تندار تاني بسميد. لا سمولين، لا سمولفين درتها خطره انايا. اليوم درت لكم لا فيرسيون لا بلو سامبل. يجي فريمون هايل. دونك فوالا نخلطوا لا فارين. هنا سا ما بري اكزاكتومون 5 كيسان ونص. فوالا نطموا العجينه تاعنا. فوالا ندخلوا لا فارين اللي قعدت فيها ونعجنوها ان بتي بو. وليت نعجن كامل الخبز باليد كي اللي ما عنديش بيتها. جوست باش نوري لكم. دونك فوالا هنا عندي النص، راح نكملو. العجينه تكون تجي طريه شويه. هاد لي بان هادوما قد ما كانت العجينه طريه قد ما يجيكم الخبز خفيف. دونك فوالا هنا زدت درت شويه زيت في ريسيبيون، ورجعت الخبز لا بات تاعي غطيتها، خليتها تخمر رابيدمون. دونك هايليك هنا اي واجده خمرت. هايليك الفاره تاعي من هي تسنى العجينه. دونك فوالا هنا نقسمها على زوج. هنا الخبزات يجو كبار، زوج كبار، وإلا حبيتوهم يجوكم معين ديروا 3 يخرجوا لكم 3 خبزات معين. دونك فوالا هنا في سنيوه درت بابي كويسون، استرشيتو بشويه تاع سميد وحطيتهم لداخل. دونك هكذا. دونك نغطوهم نخلوهم يريحوا واحد الخمس دقائق. في 5 دقائق هادو ما يكونوا طلعوا ديجا خمروا. شوفوا يتيطالاو تري تري فاسيلمون.
دونك هنا نيطاليوهم. دونك ندير شويه زيت زيتون من الفوق بوغ افوار ان بون غو، وتانيت بوغ مفاسيليتي الفاصوناج تاع هذا الخبز. هما في لا روسيت انيسيال يطاليوها نورمال، يوتيليزيو لا فارين ولا الزيت نورمال، ومن بعد كي يجي راح يديروا الشكل هذاك تاعو لا فورم تاعو اللي من الفوق، يحطوا صباعتيهم في الماء ولا في الماء والفارينه. دونك يديروا ان ميلونج تاع الماء والفارينه، يحطوا صباعتيهم يغطسوا صباعتيهم ويديروا لا فورم هذيك باش ما تلصق لهمش لا بات في يديهم. دونك هنا راح ندير وحده مدوره وحده اوفال. ما نقدرش ندير اوفال، قلت لكم جاو كبار، نقدرش نديرهم بين زوج مدورين بلوتو، ولا فورم هذه تجي شابه سواء مدوره ولا اوفال. دوك تشوفوهم كيفاش يجوا. انا حليتها رقيقه، دونك اللي يحب الخبز تاعو يجيه خشين هكذا وجا، انا بور موا جا بيان. اللي يحبو يجي خشين على هذا يزيد ما يطاليهاش بيان بزاف. دونك هنا ليبيسور سي ميم با 1 سنتيمتر، ومن بعد عاود خمر لو طون اللي نخدم فيه هاو يخمر ديجا. دونك فوالا شوفوا كيفاش ندير. بيسك لا سيرفاس هذه تاع الخبز فيها الزيت، دونك راني نخدم فاسيلمون ما تلصق صبعتي ما والو، مالغري كو لا بات الي مول سما طريه. فوالا ندير ان جون دوف، لا دوغور كيما موالف، شويه حليب مع قطرات تاع نيسكافي ولا تاع القهوه، وندهن بهم الخبز تاعي. دونك هذه كانت المدوره. دونك ندير الاوفال هذيك ندهنهم بزيت بلا دوغور كيما قلت لكم، ونرشهم بجلجلان وسانوج. دونك جلجلان درتو في توتو تور في الاطراف هذوما، والسانوج درتو في الوسط. دونك شوفوا لاباط كيفاش درتها رقيقه. دونك نتوما الا حبيتو الخبز تاعكم يجيكم خشين على هذا، دوك راح تشوفوا لو ريزولتا. انا بور موا لو ريزولتا الي بون، سي جوست كيفو للخبز. وانتوما الا حبيتوه يجي يجيكم خشين على هذا، ديروا لاباط تاعكم، ما ترقوش لاباط تاعكم. دونك فوالا نكمل نفاصوني الخبز. دونك كي تخلوه يخمر شويه ولا شدوهم عاودوا تغلقوا، تقدروا تيتيليزيو اون فورشيت ولا توجور صبعتيكم وتهبطوهم. فوالا هاوليك الخبز تاعي طلع. دوكا نحطو يطيب، شوفوا 180 دوغري حتى يتحمر. شوفوا هدا وين خرجتو من الفور او سخون، مقدرتش من با نرفدو. دوك نقطع نسيباريهم ونخليهم نغطيه، نخليه يدفى شويه باسكو هو بزاف سخون ما نقدرش نقطعو. ونقطع لكم تشوفوه من الداخل كيفاش يجي. فريمون ايسيي يجي هايل خفيف ريشه. دونك فوالا شوفوا كيفاش يجي الخبز تاعنا من الداخل. قلت لكم قطن فريمون هايل. فوالا هادو هما لي كريب تاعنا راهم وجدوا. je les ai accompagnés avec une sauce tomate. دونك تقدروا ديروهم كوم اونطري مقبله ولا ان بلا برينسيبال. انا درت لهم لا صوص طوماط هذه سي لا صوص بيتزا، كانت عندي واجده ديجا وجدتها معاكم وخبيتها في الكونجيلاتور. لا فارس اللي قعدت لي درتها في الديول في لي تريونغل هذوما وطيبتهم
في لابانينوز على بلاصه تاع البوراق. فوالا هذه هي لا طابل تاعنا تاع اليوم. الخبز شوفوا يتشهي هايل، ان شاء الله تجربوه وتخلوا لي كومونتير. وشوربه فريك بيان سور. دونك ان شاء الله تكون عجبتكم، يعجبوكم لي دو غوسيت تاع اليوم وتجربوهم وتمدوا لي رايكم عليهم. فوالا شوفوا نقسم لكم من الداخل، شوفوا من الفوق كروستيونت ومن الداخل فريمون موالوز. فوالا ان شاء الله تعجبكم وتبارطاجيوها. اللي عجباتو بارطاجيها، اللي ما عجباتوش ازيدي بارطاجيها كيما العاده. ان شاء الله تعجب حبابكم وصحابكم. تهلاو بزاف بزاف في رواحتكم، صحه فطوركم ولا صحه سحوركم، سا ديبون الوقت اللي حتشوفوا فيه لا فيديو تاعي. ام ماكس دو بارطاج، راني بديت نفشل. بارطاجيوها و على بروشين ان شاء الله. سلام.